أفضل وضعية للنوم لتقليل الشخير هي النوم على جانبك، ويفضل الجانب الأيسر. هذا الوضع يفتح مجرى الهواء العلوي بشكل أفضل من النوم على الظهر، حيث يميل اللسان واللوزتين للسقوط للخلف وسد المجرى التنفسي، مما يسبب الشخير. النوم على البطن قد يزيد من الشخير أيضا لضغطه على الصدر والرئة. رفع الرأس باستخدام وسادة إضافية عند النوم على الظهر قد يساعد قليلا، لكنه ليس حلا مثاليا مقارنة بالنوم على الجانب. تجربة وضعيات مختلفة وإيجاد الوضعية الأكثر راحة والتي تقلل الشخير هو الأفضل.